لما كنت تدور على الحارس وعايف مرتك خطية. ها نعرف وين نلقيك. اليوم ولا تنام بالطب العدل على ايدي يا ابن الكلب. طيبة، شنو اللي صار؟ هذا ايش بيه هذا؟ الله يعدي هالليلة على خير. روح على 1001 وبس، كل ليلة قصة.